هيموجلوبين من يصير بريك داون اوف ار بي سي من توصل اللايف سبان مالتها تو ذا اند راح يصير بريك اوت. عندنا الكاتابوليزم اوف ذا هيم will produce unconjugated bilirubin. انتبهوا unconjugated or indirect. خافوا تشوفون بعض الفحوصات الان تقابلها ان حتى تحفظوها indirect اللي هو نفس unconjugated every day. زين هذا in blood it is not water soluble. Very important to memorize. The unconjugated bilirubin is not water soluble, so it is bound to albumin in the circulation. So it will not pass with urine. خلوها بالكم. Unconjugated indirect bilirubin, it is not water soluble. So in circulation it bound to albumin. بما انه الالبومين large molecule فما راح تعبر اليورين. النورمال person normal kidney function person ما يعبر الالبومين through urine، ولهذا الانكونجيجيتد bilirubin ما راح نشوفه باليورين. بالفحوصات ان شاء الله اللي يعني بالمحاضره ناخذها اذا شفنا bilirubin باليورين معناها conjugated. خلوها ببالكم زين. The unconjugated bilirubin is taken by hepatocyte. اكيد بالسيركوليشن taken by hepatocyte راح يصير عندنا process of conjugation by UDP glucuroneal transferase اللي هو انزيم اسمه UDP glucuroneal transferase. ايش راح يصير عندنا؟ راح يتحول الى conjugated او direct. conjugated او direct bilirubin. زين هذا water soluble. It can excreted into the bowel, pass into bowel lumen. Excreted by the bile المن عن طريق الانتراهيباتيك بلياريتري، بعدين يدخل بالكومن بايل دكت. البايل وين يعبر؟ يعبر للباول. Once in the bowel من يعبر؟ اكيد عن طريق الامبولا اوف باتر يدخل بالديودنم. Once in the bowel من يوصل للكولونيك بكتيريا، يعني من يوصل للكولون راح يصير ميتابوليزم باي كولونيك بكتيريا. ايش راح يصير؟ راح يصير ستيركوبيلينوجين furtherly oxidized into stercobilin. هذا الستيركوبيلين is responsible for the color of the stool. Okay? is responsible for the color of the stool. ولهذا أي obstruction يصير سواء intra hepatic biliary أو extra hepatic ما يعبر الكونجيجيتد بيليروبين للباول، ما يوصل للكولونيك بكتيريا، ما راح يصير ستيركوبيلينوجين ولا ستيركوبيلين، راح يصير عندنا pale color stool in case of obstructive jaundice. pale color stool. إذن the color of stool is produced from conjugated bilirubin which is present in the bile. The action of colonic bacteria to convert it into stercobilinogen, further oxidation into stercobilin راح يصير عندنا color of stool. A small amount of this stercobilinogen is absorbed into systemic circulation. احنا اتفقنا الكونجيجيتد راح يصير water soluble. فمن حولت البكتيريا الى ستيركوبيلينوجين قسم منه اللي هو 4 ملغ بير داي. 4 ملغ بير داي absorbed to systemic circulation. وين يروح؟ بما انه water soluble يعبر بالكدني. ايش راح يصير؟ يوروبيلينوجين further oxidation راح يصير يوروبيلين which is responsible for the color of urine, for the yellowish color of urine. وضحت الفكرة؟ البداية مين تكون؟ من البريك اب اوف هيم اند جلوبين. الار بي سي من توصل لللايف سبان مالتها تكمل راح يصير بها بريك اب ينفصل هيم اند جلوبين. الهيم الكاتابوليزم مالته يطلع لنا الانكونجيجيتد بيليروبين. ايش قد الاماونت مالته؟ 425 الى 510 ملي مول بما يقابلها 250 الى 300 ملغ بير داي. زين هذا ان سيركوليشن الانكونجيجيتد نوت ووتر soluble. It is bound to albumin. بعدين uptake by hepatocyte by enzyme UDP glucuroneal transferase راح يتحول الى conjugated. الكونجيجيتد هذا ووتر soluble. عبر بالبايل، وين دخل؟ بالباول. من وصل للكولونيك بكتيريا تحول الى ستيركوبيلينوجين وستيركوبيلين which is responsible for the color of the stool. زين
قسم منه هذا الستيركوبيلينوجين يصير به ابزوربشن للسيستميك سيركوليشن ثرو ذا باول وول، يعبر للسيستميك سيركوليشن. بما انه ووتر سوليبل بالكدني راح نسميه يوروبيلينوجين، هو نفسه بس بالكدني راح نسميه يوروبيلينوجين. further oxidation راح يصير يوروبيلين which is responsible for the color of urine. زين، اذا صار عندنا obstructive jaundice هاي العمليه انقطعت، ما راح يدخل الكونجيجيتد بيليروبين للباول، صار عندنا شنو؟ بيل كلر ستول. زين، هذا الكونجيجيتد بما انه هو ووتر سوليبل من الليفر وين راح يرجع؟ راح يرجع للسيستميك سيركوليشن. من زاد النمبر مالته بالسيستميك سيركوليشن وين يعبر؟ يعبر باليورين. responsible for the dark color of urine يسمونه تي كلر يورين، مثل الشاي. اللون مالته يصير مثل الشاي، تي كلر يورين. وضحت الفكره؟ هسه نجي للجوندس. عرفنا الميتابوليزم، عرفنا النورمال فيزيولوجي، هسه نجي للجوندس. Definition of jaundice: it is a yellowish discoloration of sclera and mucous membrane due to excessive bilirubin. Yellowish discoloration of sclera and mucous membrane due to excessive bilirubin. عندنا two types of jaundice. عندنا biochemical jaundice وعندنا chemical أو clinically evident. biochemical وعندنا clinically evident. شلون الفرق بيناتهم؟ بالنسبة للبايوكيميكال جوندس احنا النورمال ليفل up to 1 ملغ بير ديسيليتر. توتال سيرم بيليروبين up to 1 ملغ بير ديسيليتر. الجوندس اللي هو كلينيكلي ايفيدنت يعني يبين بالسكلرا وبالميوكس ممبرين يعني بالبكر ميوكوزا لازم يعبر لثلاثة، أكثر من 3 ملغ بير ديسيليتر أو بما يقابلها 50 مايكرو مول. زين، هذا البين الواحد والثلاثة ايش راح نسميه؟ البين الواحد والثلاثة نسميه بايوكيميكال. ليش سميناه بايوكيميكال؟ لأن بس بالانفستيجيشن يبين عندنا السكلرا ما تصير يلوش. إذا القراءة 2 أو 1.5 أو 1.7 أو 2.5 ما راح يبين عندنا بالسكلرا. Of course when you examine for jaundice you must examine for the upper sclera. Why؟ ليش الأبر سكلرا؟ Why we raise the eyelids of the patient in order to examine for jaundice. خب سكلرا نشوفها احنا مو صحيح؟ ليش نعتمد للأبر سكلرا أي علي؟ باعتبارنا معرض راح يصير ريدكشن هاي ما معرض اي ريدكشن باي وات علي؟ عافية باي ultraviolet from the sun راح يصير عندنا ريدكشن. انتم ما مداومين بيدياتريك بعدكم ما ماخذين محاضرات بيدياتريك. بالبيدياتريك ايج جروب عندهم جوندس يخليهم بانكوبيتر حاضنه. الحاضنه ايش بيها؟ بيها لايتات سبيسيفيك تايب اوف لايتس تعطينا الترا فايوليت 450 الويف لينث مالته. فهذا اللايت راح يقلل لنا انهانس ذا ميتابوليزم اوف بيليروبين. فبما انه الاكسبوزد سكليرا اكسبوزد تو سان لايت اللي هي بيها الترا فايوليت فراح يصير عندنا تشينج فيصير الكلر ديكريز. الابر سكليرا كفرد باي ذا ايليدز مو صحيح؟ فما معرضه للإفكت اوف ذا سان لايت. فدائما when we examine the sclera for jaundice we expose the upper sclera of the patient. وضحت الفكره؟ زين، بالنسبه للبكالوميوكوزا ايضا not exposed to sunlight. We ask the patient to raise his or her tongue على مود نشوف اليلوش discoloration below the tongue in the buccal mucosa. زين، اذا لقينا yellowish discoloration of sclera and buccal mucosa شو نسمي هذا؟ نسميه clinically evident او clinical jaundice. يعني معناها اكثر من 3 ملغ بير ديسيليتر. اذا لا ما لقينا واحنا شاكين بجوندس دزينا انفستيجيشن طلع التوتال سيرم بيليروبين مال بيشنت 2 او 2.5 او 1.7 هذا شو نسميه؟ بايوكيميكال جوندس. وضحت؟ زين، كلاسيفيكيشن اوف جوندس عندنا بري هيباتيك هيباتيك and post hepatic according to the etiology. هسه نبدي بالبري هيباتيك جوندس. بري هيباتيك جوندس it is caused either by hemolysis or congenital hyperbilirubinemia. Of course إذا صار عندنا hemolysis يعني the break up of RBC is increased
So the development of unconjugated bilirubin also will be increased. مو صحيح؟ Hemolysis lead to destruction of RBC كنا increase in bilirubin production. هنا عندنا بالهيموليسيس لا كان هيموليسيس دائما او اغلب الاحيان mild jaundice. ليش؟ لان the process of conjugation in the liver can be elevated up to 6 times above normal level. يعني هذا الانكونجيجيتد bilirubin اللي دا يصير due to hemolysis الليفر القدره مالته يزيد القدره مالته for conjugation and excretion into the bile up to 6 times. وضحت الفكره؟ هاي وين؟ بالادلت. بالchildren due to immature development of the liver لا ما موجوده هاي البروسيس، يعني ما يقدر يزيد القدره مالته 6 times. ولهذا الطفل اللي عنده هيموليسيس نضطر نخليه بانكوبيتر بحاضنه بها الترافايوليت لايت على مود يصير الميتابوليزم اوف bilirubin. زين احنا قلنا البري هيباتيك هو موستلي unconjugated هايبر bilirubinيميا. ليش؟ لان بالنسبه للليفر البروسيس اوف conjugation بالليفر والاكسكريشن از انتاكت. فاوف كورس يا اما هيموليسيس يا اما عندنا congenital. عندنا اكو congenital conditions ايضا تؤدي لنا الى زياده بالانكونجيجيتد bilirubin. الموست كومن بيها هي الجيلبرت سيندروم. جيلبرت سيندروم. بالنسبه للجيلبرت اللي هي اوتوزومال دومينانت عندنا decrease in the activity of glucuroneal transferase الانزيم اللي هو responsible for conjugation. يصير به هذا congenital اللي هي autosomal dominant decrease in its activity. ولهذا بعض حتى ممكن طلاب بيناتكم اثناء الموسم مال الامتحانات نصف السنه وباخير السنه او برمضان during fasting لاحظ عندهم jaundiced sclera due to stress or fasting. راح نلاحظ عندهم jaundiced sclera. هاي شو يسموها؟ جيلبرت سيندروم اللي هي autosomal dominant. شنو الديفكت اللي بيها؟ decrease in the activity. مو ما موجود الانزيم لا موجود but its activity is decreased. So during stressful condition and during fasting there will be a jaundice. Usually mild jaundice especially with fasting. No treatment is necessary. بس تخلص الامتحانات او بس يخلص رمضان يرجع نوم. واضحه؟ عندنا another condition اسمها كريجلر نجار. كريجلر نجار ايضا unconjugated hyperbilirubinemia. فيها two types. type 1 اللي هو autosomal recessive هذا complete absence of the enzyme. complete absence. It is incompatible with life. During neonatal period راح يصير عندهم kernicterus اللي هو severe form of jaundice which affecting even the brain due to immature development of blood-brain barrier. اكو عندنا blood-brain barrier. بالنيونيت it is immature ولهذا ايضا البيليروبين وين يعبر للنيورونز يؤدينا الى كونديشن نسميها كيرنكترس ان شاء الله تاخذوها بالبيدياتريكس. فهاي incompatible with life leading to death at neonatal age. يعني ما مكمل عمره شهر الطفل death. هاي تايب 1 اللي هي اوتوزومال ريسيسيف. زين. تايب 2 اللي هي اوتوزومال دوميننت عندنا موجود glucuroneal transferase بس الاكتيفيتي مالته is much decreased much than the Gilbert. اكثر من الجيلبرت. هنا even present in a neonate but not lead to death if properly treated. اللي هو نعالجه بالفينوباربيتون ultraviolet light or even liver transplantation. عندنا other form of congenital hyperbilirubinemia اللي هي conjugated. هسه اللي حكيناهن اللي هي الجيلبرت والكريجلر نجار هي unconjugated. عندنا other form اللي هي conjugated hyperbilirubinemia. عندنا دوبن جونسون وعندنا روترز. الدوبن جونسون اللي هي autosomal recessive decrease in canalicular excretion of
اورجانيك ايونز ان ايونز انكلودينج bilirubin. هاي شلون تصير؟ الهيباتوسايت take the unconjugated bilirubin تسوي له process of conjugation. يصير عندنا process of conjugation. بس الاكسكريشن من الهيباتوسايت للكاناليكولاي اللي على مود تتجمع تصير انتراهيباتيك بلياريتري وراها تتجمع تصير كمون بايلدايت. The excretion is defected. زين الهيباتوسايت صار conjugated ماكو اكسكريشن وين راح يرجع؟ راح يرجع للسيركوليشن. فراح يصير عندنا elevated of conjugated bilirubin. ايضا هاي congenital defect. autosomal recessive defective in canalicular excretion. الروترز شو يصير؟ decrease in bilirubin uptake and intrahepatic binding. So no treatment is necessary. شنو معناها هاي؟ معناها اكو process of uptake بس البايندينج على مود نطلعه للكلينيكولاي ايضا تقل. يعني اكو process of conjugation موجوده. فبالنهايه بما انه اكو conjugated وما دا يطلع بصوره صحيحه يرجع عندنا للسيركوليشن فيصعد عندنا الconjugated. وضحت الفكره؟ ذول اثنينهم no treatment is necessary because it will be a mild jaundice. اكو سؤال لحد الان؟ هسه ندخل بالهيباتوسيلولار. اذا عرفنا ان البري هيباتيك هو either hemolytic or congenital. الكونجينيتال بري هيباتيك يا هما الجلبرت والكريجلر نجار. اوكي؟ لان اذا صار كونجيجيتد اللي هي كونجينيتال هايبر بيليروبينيا كونجينيتال هاي اكو ديفكت نفسها الهيباتوسايت بيها ديفكت. اذا البري هيباتيك عندنا تو كونديشنز either increase in break up of RBC اللي هو hemolysis او عندنا ديفكت بالابتيك of unconjugated اللي هي كريجلر نجار and جيلبرت. of course كريجلر نجار تايب 1 نشوفه ادلت يوصل للادلت هود ما يوصل يعني يصير عنده ديث ات نيونيتال. بالنسبه للهيباتوسيلولار جوندس hepatocellular jaundice is resulting from inability of liver to transport bilirubin across the hepatocyte into the bile, occurring as a consequence of parenchymal liver disease. بما أنه hepatocellular jaundice راح يصير عندنا elevation in both unconjugated and conjugated. هاي شلون تصير؟ ليش بالhepatocellular jaundice من صار عندنا damage of hepatocyte راح يصير عندنا raise of unconjugated and conjugated. At the early process من صار عندنا مثلا hepatitis viral hepatitis راح يقل الابتيك of unconjugated bilirubin يعني راح تقل عندنا البروسيس of conjugation فبدا يصعد unconjugated. زين هاي الهيباتوسايت صار بيها inflammatory process even swelling راح يصير عندنا blockage or defective excretion of conjugated. حتى يعني اللي يصير conjugated بالهيباتوسايت ما راح يصير به excretion due to process of inflammation and swelling of hepatocytes. فراح يصير عندنا elevation of both unconjugated and conjugated. بالبري هيباتيك ايش ركزنا؟ ايش قلنا يصعد الانكونجيجيتد عندنا. هنا هيباتيك جوندس او هيباتوسيلولار جوندس راح يصعد عندنا both conjugated and unconjugated. شرحت لكم شنو البروسيس. due to inflammatory process راح يؤدينا الى decrease uptake of unconjugated فاكيد راح يبدا يصعد. زين بالنسبه للconjugated بده يصير بالهيباتوسايت ايضا الهيباتوسايت defective excretion due to inflammatory process راح يبدا يرجع للسيستميك سيركوليشن فيصعد عندنا الconjugated. الهيباتوسيلولار جوندس of course يصير عندنا during acute or chronic liver injury. The characteristic أيضا of hepatocellular jaundice other than elevated unconjugated راح يصعد عندنا الليفر enzymes increase transaminases اللي هي ال ALT and AST. واضحة؟ hepatocellular شو صعد عندنا؟ صعد عندنا unconjugated and also liver enzymes اللي هي transaminases اللي هي ال ALT and AST.
due to destruction of hepatocytes. نيجي للأوبستراكتيف جوندس اللي يسمونه كوليستاتيك. التسمية الثانية له كوليستاتيك جوندس. Failure of hepatocyte to initiate bile flow أو obstruction of bile flow in the bile ducts or portal tracts أو obstruction of bile flow in the extrahepatic bile duct between the porta hepatis and ampulla or papilla or vater. وضحت؟ obstructive jaundice يعني عندنا obstruction يا اما بالكاناليكولا يبدي او يا اما انتراهيباتيك باليريتري او يا اما extrahepatic. In the absence of treatment, of course بالكوليستاتيك jaundice اكثر شيء راح يصعد عندنا conjugated. ليش؟ لان process of conjugation تصير بالهيباتوسايت بس الاكسكريشن is defective. فوين راح يبدي يرجع؟ راح يبدي يرجع عندنا للسيستميك سيركوليشن. فاكثر شيء يصعد عندنا شنو؟ يصعد عندنا الكونجيجيتد. But in late stage of disease اذا بقى الاوبستراكشن not treated ايش راح يبدي؟ راح يبدي يصير عندنا failure of a process of conjugation. يصير عندنا defect فيبدي يصعد الانكونجيجيتد. اذا بالنسبه للكوليستاتيك جوندس predominantly elevated is conjugated. حتى نبدي نفرق بيناتهم. البري هيباتيك ايش قلنا؟ عن كونجيجيتد. بالهيباتوسيلولر ايش يصعد؟ يصعدون اثنينهم سويا. بالاوبستراكتيف اور كوليستاتيك لا يبدي يصعد عندنا الكونجيجيتد. فتره اذا ما عالجنا الاوبستراكشن يلا يبدي يصعد عندنا الانكونجيجيشن due to defect in the hepatocyte. What about the causes of cholestatic jaundice? Causes of cholestatic jaundice يا اما intrahepatic يا اما extrahepatic. احنا قلنا inside the liver مو اكو تري باليريتري intrahepatic باليريتري يسموها او يا اما extrahepatic اللي هو defect وين؟ بالcommon bile duct. The intrahepatic causes مالته primary biliary cirrhosis, primary sclerosing cholangitis, alcohol, drugs. يا هم الدراجز اللي يسوونه cholestatic jaundice. The first of all is co-amoxiclav. سجلوا ترى ما موجود بالمحاضرة. co-amoxiclav ممكن يسوي لنا cholestatic jaundice. بعد ريفامبيسين. بعد كيتوكونازول اللي هو الانتيفانجال. ذولا ممكن يؤدونا إلى cholestatic jaundice. But not all the patient. co-amoxiclav, ريفامبيسين, كيتوكونازول. Not all the patients will develop cholestatic jaundice, but some of them may be. بعد hepatic infiltration by lymphoma, granuloma, amyloid or metastasis also can lead to intrahepatic cholestasis, cystic fibrosis, severe bacterial infections, pregnancy. جواها 3 خطوط. اكو condition نسميها cholestasis in pregnancy. لين تصير عندنا after 20 week of gestation. After 20 week of gestation, some pregnant women will develop cholestasis of pregnancy. يصير عندهم jaundice. Of course, the treatment is termination of pregnancy. Treatment of cholestasis of pregnancy is termination. We have condition inherited cholestatic liver disease. هي benign recurrent intrahepatic cholestasis. Even chronic right-sided heart failure can also lead to cholestasis. How? شلون الكرونيك right-sided heart failure يؤدينا إلى cholestasis. Right side شنو الصبي؟ inferior vena cava. زين. inferior vena cava. hepatic veins وين الصب الانفيريور vena cava؟ زين إذا هاي البروسيس defected راح يصير عندنا back flow يعني ماكو راح يصير hepatic engorgement. tender liver. من صار hepatic engorgement and tender liver even liver enlargement راح يصير الهيباتوسايت بها swelling. راح يصير عندنا compression of intrahepatic biliary tree. فهمتوا شلون الرايت سايد هارت فيلير يؤدينا الى cholestatic jaundice due to enlargement and congestion of liver. So the engorged or enlarged hepatocyte will compress in the intrahepatic biliary tree تؤدينا الى cholestatic jaundice.
شيء ما مفهوم يحتاج اعيد. بالنسبه للاكسترا هيباتيك قلنا اكيد دائما الكوزز مالته اوبستراكتيف اوتسايد ذا ليفر، يعني اكيد وين؟ بالكومن بايل داكت، يا اما كارسينوما اوف كومن بايل داكت اللي هي كولينجيو كارسينوما، او ليفر ميتاستاسيس كبير بحيث يسوي لنا كومبريشن على الكومن بايل داكت، او بنكرياتيك تيومر يؤدينا الى كومبريشن اوف كومن بايل داكت، او امبولاري تيومر. ذا امبولا اوف فاتر تقريبا 95% من التيومر مالتها ادينوكارسينوما، ادينوكارسينوما، فهذا راح يؤدينا الى كلوجر اوف ذا باثوي اوف ذا بايل ويؤدينا الى اوبستراكتيف جوندس. بعد انذر كونديشن كوليدوكوليثياسيس، كوليدوكوليثياسيس هاي شلون تصير؟ شنو معناها؟ زين عندنا احنا حصل مراره جول ستونز افتر هيفي فاتي ميل يصير عندنا release of cholecystokinin which is responsible for the contraction of gallbladder. إذا هي الجول بلادر مليانة حصو فيها ستونز هواية، صار عندنا مثلا after heavy fatty meal عندنا صار secretion of cholecystokinin large amount of cholecystokinin، صار عندنا forceful contraction of the gallbladder، واحدة من الستونز تعبر للcommon bile duct تؤدينا إلى obstruction يسمونها كوليدوكوليثياسيس. بعد parasitic infection، parasitic infection يا هم عندنا الفاشيولا هيباتيكا وعندنا شيستوسومايسيس. parasitic infection اللي هي فاشيولا هيباتيكا and شيستوسومايسيس. traumatic biliary structure هاي iatrogenic او due to trauma يصير بها structure fibrosis and even closure. chronic pancreatitis تتذكرون المحاضرة مال chronic pancreatitis؟ يصير مرات development of pancreatic pseudocyst، يصير compression على الcommon bile duct فيصير عندنا obstruction. شيء ما مفهوم الكوزز اوف cholestatic jaundice؟ عندنا intrahepatic and extrahepatic كل من له causes. What about the clinical feature? Of course, the obstructive jaundice, a clinical feature for obstructive jaundice. Be characteristic. يجي البيشنت عنده pruritus, itching. بعد sometimes عندنا إذا الجول بلادر is palpable، the gall bladder is palpable، فدائما يروح بالنا مو على الجول ستونز، يروح بالنا على CA obstruction. Why? بالنسبة للجول ستونز is a chronic process. chronic process يعني المرارة موجودة فيها حصى، بدأ يتولد أكثر من حصو، فهاي chronic process يعني chronic inflammation، يعني بدأت fibrosis in the gallbladder. فمو من المعقول إذا لقينا obstructive jaundice وهي due to gallstones فيها fibrosis راح نلقيها palpable يعني enlarged gallbladder. متى تصير palpable and enlarged؟ من يصير عندنا acute obstruction، يصير عندنا acute يعني sudden obstruction of the common bile duct due to CA pancreas or another CA. فهذا شو يسمون لو؟ هذا يسمونه كورفويزرز لو. كورفويزرز لو. إذا لقينا palpable gallbladder البيشنت عنده pruritus بعد ايش عنده؟ pale color stool. مو صحيح؟ شرحت لكم اياها. قلنا اذا اكو obstruction ما راح يصير الستول كلر due to stercobilin، راح يصير pale color stool. بعد شي يجي البيشنت عنده tea color urine، dark brown color urine، tea color. كلها features of what؟ of obstructive jaundice. من نسوي له abdominal examination البيشنت نلقى palpable gallbladder. اذا بالنا وين يروح؟ يروح CA وخصوصا pancreatic cancer. ليش؟ لان عندنا لو اسمه كورفويزرز لو. اذا لقينا palpable gallbladder يعني معناها acute obstruction. Of course احنا قلنا بالكوليدوكوليثياسيس من تعبر ستون ايضا يصير obstruction، بس من عبرة الستون الجول بلادر ما راح تتوسع. ليش؟ لان هي already fibrosed due to multiple stones inside it. فهمتوا الفكرة؟ بعد عندنا اكو ترايد اسمه تشاركوت ترايد.
هذا يصير بالكولانجايتس اللي هو انفلاميشن اوف ذا كومن بايل داكت. عندنا جوندس رايت ابر كوادرانت بين اند فيفر. اذا عندنا انذر ميديكال تيرم اسمه تشاركوت ترايد. شنو هذا تشاركوت ترايد؟ يصير بالكولانجايتس اللي هو الانفلاميشن اوف ذا بايل داكت كومن بايل داكت. عندنا جوندس، نلقى بيشنت عنده جوندس اكيد اوف كورس obstructive جوندس رايت ابر كوادرانت بين اند فيفر. واضح على الكلينيكال فيتشر؟ اول شيء يشكي من البيشنت شنو؟ برورايتس. فحصا نلقى عنده جوندس، ناخذ هيستوري منه، نساله على الكلر اوف ستول، يقول كلي كلر مثل الطين لونه فاتح. زين؟ بيل كلر ستول، نساله على اليورين يقول دارك كلر، دارك براون او تي كلر يورين. مرات نفحصه للبيشنت نلقي بالبابل جول بلادر، يجي بالنا الكورفويزرز لو شك انه اكو مشكله بالبنكرياس او ارسوير، اكو كارسينوما سوت لنا اكيوت اوبستراكشن. زين؟ او البيشنت مثلا عنده اوبستراكتيف جوندس، بالهيستوري ايضا عنده فيفر، فحصناه لقينا رايت ابر كوادرانت بين. هذا شنو؟ هذا تشاركوت ترايد. What about clinical features and complication of cholestatic jaundice? Of course, early features قلناها jaundice, dark urine, pale color stool, and pruritus. What about late features? Malabsorption of vitamins A, D, E, K. Why specifically those vitamins? Ifa. Yes. Very good. Very good. Due to obstruction, there is no passage of bile into the lumen of bowel for the metabolism of lipid. زين اذا ما صار عندنا metabolism of lipid, high lipid soluble vitamins, فاوف كورس اذا late feature مو early late feature يصير عندنا deficiency، بعد يصير عندنا weight loss، يصير عندنا steatorrhea. اوف كورس اذا الليبيد ما يصير في metabolism وين يطلع؟ يطلع بالستول فيصير عندنا steatorrhea. عندنا osteomalacia واي؟ كالسيوم فيتامين دي، فيتامين دي. bleeding tendency واي؟ deficiency of vitamin K. تعرفون ياهنا الفيتامين كي ديبندنت فلوتنج فاكتورز ياهم 1972 العاشر والتاسع والسابع والثامن، نختصرها 1972 بس مو 1000 الاول، لا 1010. اوكي. وات اباوت كولونجايتس؟ احنا قلنا هذا تشاركوت ترايد اللي هي فيفر ورايجر اند بين. هسه نجي للليفر فانكشن تيست. liver function test. هذا a collective term of many tests we perform in order to detect the function of the liver. لحد الآن اكو شيء ما مفهوم بالكوليستاتيك جوندس؟ بالنسبة للليفر فانكشن تيست الكومبوننت مالته 6. عندنا السيرم بيليروبين، عندنا الامينو ترانسفيريزز اللي هي ALT and AST، عندنا الالكلاين فوسفاتيز، عندنا الجاما جلوتاميل ترانسفيريز، عندنا الالبومين، وعندنا البروثرومبين تايم. هسه نجي اول وحده البيليروبين اند البومين. احنا شرحنا قلنا اوف كورس البيليروبين whether unconjugated or conjugated or both راح يعطينا hint about the underlying pathology in the liver، مو صحيح؟ بالنسبه اكو certain diseases راح يصعد عندنا بها البيليروبين ايرلي. بالنسبه للبرايمري بيليروسيروسيس اللي هو من ضمن الكوزز اوف وات؟ اوف انتراهيباتيك كوليستاتيك جوندس، اوف كورس راح يصعد عندنا ايرلي. بعد عندنا ديزيز اوف ليفر بانكايما، اكزامبل سيروسيس، the hepatocyte is primary involved، فاكيد اذا صار عندنا هيباتيتس فايرال هيباتيتس بعدين يصير كرونيك بعدين يصير سيروسيس، فبالبدايه ايش راح يصير؟ راح يصير عندنا conjugated and unconjugated اسعاد، شو نسميه؟ هيباتوسيلولار جوندس. اذا فادنا البيليروبين بالتشخيص لو لا؟ طبعا فادنا. بعد السيرم البومين ليفل، هنا عندنا مشكله بالسيرم البومين. سيرم البومين ما يفيدنا بالاكيوت ليفر ديزيز، يعني بالاكيوت انسلت. يعني مثلا بيشنت عندنا تو بيشنتس، واحد عنده فايرال هيباتيتس دزيناه باليروبين اكيد راح يصعد. بيشنت ثاني لا عنده كرونيك ليفر ديزيز مو اكيوت، اثنينهم دزيناهم البومين. الكرونيك ليفر ديزيز اجانا الليفل اوف البومين ديكريز، بس البيشنت اللي عنده اكيوت فايرال هيباتيتس
من دزيناه البومين لا لقيناه نورمال. ليش؟ لان الالبومين الهالف لايف مالته 2 ويكس 2 ويكس، فبالاكيوت انسلت ما راح يفيدني. فهمتوا الفكره؟ 2 ويكس يبقى بالسيركوليشن الالبومين، البرودكشن مالته وين؟ بالليفر. اذا الليفر مثلا صار بيه ديزيز صار له 3 ايام او 4 ايام صار بيه انسلت، ينزل الالبومين عندنا؟ لا، لازم ننتظر 2 ويكس يلا يبدا ينزل الالبومين. يعني الالبومين الموجود بالسيركوليشن تقريبا راح يبقى اسبوعين، انقطع الانتاج من الليفر، اسبوعين يلا يبدا ينزل، راح يبين عندنا. فاذا الديكريز ان سيرم البومين يفيدنا بالكرونيك ليفر ديزيز نوت ان اكيوت. بس بالنسبه للبرايمري بيلياري سيروسيس او اذر انسلت او هيباتايتس البيليروبين يفيدنا ولا لا؟ البيليروبين يصعد كونجيجيتد ان كونجيجيتد اثنينهم يصعد راسا، بس الالبومين لا، ورا اسبوعين يلا يبين. وضحت الفكره؟ زين. بالنسبه للالانين امينو ترانسفيريز والاسبارتيت امينو ترانسفيريز، الالانين امينو ترانسفيريز اللي هو ALT مختصر معناه، اسبارتيت امينو ترانسفيريز اللي هو AST. both of them located in the cytoplasm of hepatocyte. بالسيتوبلازم مال الهيباتوسايت. Although both transaminases are widely distributed, the expression of ALT اللي هو الالانين aminotransferase outside the liver is decreased. يعني ليش ماكو expression بغير سيلز؟ ولهذا الصعود مالته يؤدي لنا الى فكره انه اكو هيباتيك انسلت، اكو هيباتيك دمج. ولهذا تذكرون بالهيباتوسيلولر جوندس ايش قلنا؟ قلنا يصعد الكونجيجيتد والان كونجيجيتد ويصعد عندنا الاي ال تي والاي اس تي، تذكرونها؟ ركزت عليها. هن نسميهم ليفر انزيمز، خصوصا الاي ال تي، يعني اكسبريشن مالته in cells other than hepatocyte is minimal. What about the common causes of elevated transaminases? Serum transaminases اللي هم ال ALT and AST. عندنا minor elevation اللي هو أقل من 100 بالكرونيك هيباتيتس B and C، بالهيموكروماتوسيس وبالفاتي ليفر ديزيز. فاتي ليفر ديزيز. لأن كل الكونديشن إن شاء الله بالمحاضرات القادمة نشرحها. عندنا moderate elevation اللي هو من 100 إلى 300 as above، يعني ذول الأبوف ممكن أن يؤدونا إلى minor or moderate elevation. زائدا alcoholic hepatitis، non alcoholic steatohepatitis اللي هي الناش، autoimmune hepatitis and Wilson disease. ذولا بالمودريت ما ممكن يسوون لنا minor elevation. طب دائما moderate elevation، يعني دائما ذولا بالمودريت اللي هم الالكوهوليك والنون الكوهوليك والاوتوميون والويلسون دائما الليفر انزيمز نلقيهم فوق ال100. بس الكرونيك هيباتيتس بي اند سي والهيموكروماتوسيس والفاتي ليفر ديزيز ممكن نلقيه جو ال100 وممكن من 100 الى 300. وضحت الفكره؟ ولهذا انعزلوا جماعه المودريت معزولين، جماعه الماينر هم بالماينر اليفيشن ممكن يسوونه بالمودريت. صارت واضحه؟ اذا هسه بيجيكم سؤال عددوا الكوزز اوف مودريت اليفيشن. ايش لازم نعدد؟ ماينر والمودريت. الماينر والمودريت. مثل السؤال اللي جبت لكم هذاك الكويز. قلت لكم سمول باول كرونز، سمول باول ركزت عليه وعدت اكثر من مره. اكثركم كاتبين لي البيرينال ديزيز، يعني السمول باول متصله بالاناس. ما اعرف يعني انتم عندكم بال شلون تجاوبون هيك جواب؟ ليش تكتبون بيرينال ديزيز وتكتبون لي المترونيدازول؟ زين، من قلت لكم مانجمنت غير نبدي بالهيستوري. قليل منكم الكاتبين الهيستوري، كاتبين يجي بيشنت ابدومينال بين، يجي ويت لوس، ممكن يجي دياريا. مو صحيح؟ غير لازم نبدي بالهيستوري. اقدر اقسم السؤال، اعطيتكم 10 دقائق، 5 دقائق اقدر اجاوبه، اقول بالهيستوري يجون اما كذا كذا كذا، ويت لوس، ابدومينال بين، دياريا. اللوكيشن مال الكرونز نذكره، نقول وين اكثر شيء موست بروبابل سايت، لان هو سمول باول قلت لكم اني. وراها الاكزامينيشن، اذا لقينا اي شيء بالاكزامينيشن، مرات نلقي ستركتشرز، مرات نلقي انتستانال اوبستراكشن، هذا الستركتشرز بالاكزامينيشن. انفستيجيشن شنو؟ هواي ناس منكم كاتبين كولونوسكوب، انا كاتب لكم سمول باول،
قايل لكم بالسؤال سمول بول، اريدكم تشغلونه، اريدكم الجواب مالتكم سبيسيفيك للسؤال، مو عباره عن طابعه تكتبون كل الموجود بالمحاضره. سمول بول نقدر نشوفها بالكولونوسكوب بس بالتيرمينال اليوم، وحتى اللي كاتبين كولونوسكوب ما ذاكرين انه اذا اكو تيرمينال اليوم ديزيز نشوفه. عندنا كبسول موجوده الكبسول، مو صحيح؟ وبعد ايش قلنا؟ اذا اكو عندنا suspicion of partial obstruction ايش لازم نستخدم؟ باريوم فولو ثرو، وعندنا سي تي سكان. وراها ادخل بالمانجمنت اللي هو البوديزونايد اذا ما اشتغل البريدنيزولون، مو صحيح؟ هواي ناس كاتبين المانجمنت اوف فولميننت ارثراتيف كولايتس اكثر من طالب. ايش جاب الفولميننت ارثراتيف كولايتس على السمول باول كرونز؟ ما اوكي نرجع الموضوع. major elevation causes of major elevation اكثر من 300. عندنا drugs. The first of all is paracetamol. was major، بس الباراسيتامول شنو؟ مو هذا اللي ياخذون حبايه حبايتين. ايش قد لازم الدوز؟ ايش قد علي؟ 5 ملغ. هي الحبايه 5 ملغ. يعني ايش قد؟ اعطوني هسه دوز. هسه قبل سنتين جتنا مريضه يانج ايج سوسايدال اتنت ماخذه باراسيتول. It is vital to ask in the history about the amount of tablets. Amount of tablets. لا نكون زنود. ليش؟ لأن إذا ماخذ 3 حبايات 4 حبايات أبو 500 يقول أروح للبيت. 4 أكثر من 4 شرايط. شريط. يعني 5 غرام قصدك. لا. 4 دكتور. أي عفوا. من 7.5 غرام 7.5 غرام إلى 10. يعني شريط ونص إلى شريطين باراسيتامول. كلهن هذا سيم انجستشن. يلا نشك بالليفر دم. وضحت؟ إذن paracetamol poisoning we must insist or we must ask about the amount ingested. Of course هذا وين؟ النورمال liver. يعني البيشنت ما عنده chronic liver disease. خلوها ببالكم. إذا patient عنده liver cirrhosis أو chronic liver disease ممكن غرامين إلى 3 يسوي له بويزنينج، لأن هذا disease liver. إذن النورمال liver previously normal liver ايش قد الاماونت؟ 7.5 غرام مو ملي غرام، 7.5 غرام إلى 10. هذا ممكن يسوي لنا باراسيتامول بويزنينج من ضمن الكوزز اوف ميجر elevation اوف liver enzymes. يعني يصير عندنا wide destruction of hepatocyte. بعد acute viral hepatitis in acute phase not in chronic. شوفوا الماينر فوق بالكرونيك. in acute phase can cause major elevation يعني اكثر من 300. autoimmune liver disease. بعد ischemic liver. بعد توكسين اللي هي امانيتا فالويدس poisoning. قبل سنه my colleague is pediatrician اجته كيس من الصحراء مال السماوه من الباديه، طفل ماكل مشروم اللي هو هذا امانيتا فالويدس، صار عنده acute liver damage تقريبا واصله الليفر انزيماته فوق الالف. major elevation. اذا امانيتا فالويدس poisoning اللي هو نوع من المشروم incidental ingestion راح يؤدينا الى raised liver enzyme. flare of chronic viral hepatitis B. شلون يعني flare؟ يعني بيشنت هذا هو chronic hepatitis B اخذ immune suppressant او صار عنده HIV decrease immunity، يصير عندنا flare of chronic hepatitis B يعني acute on chronic. The flare also will cause major elevation of liver enzymes. واضحة طلاب لحد الآن؟ أكو سؤال؟ ناخذ بريك 10 دقائق وراح نرجع نكمل. هسه 11:30 11:30 أوكي؟